بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا السلام عليكم، الصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. أما الموضوع ديالنا اليوم هما اللي جاو كيسميوه بالهجرة السرية، الهجرة السرية ولا الحريق ولا كما كيسميوه هما. أنا ما كنسميهش الهجرة السرية، ولكن أنا كنسميه الهروب العلني. الهروب العلني من هذا الشيء اللي ولاو عايشينه المغاربه ديالنا، من الشباب، من الاسر، من جميع الطبقات، خصهم يهربوا. شفنا ذاك النهار الناس كيريبوا لهم في الديور ديالهم، الفراشه كيضربوهم، الناس ما كاين لا امن لا امان لا والو. شنو قاعدوا يديروا في ديك البلاد هذيك؟ خليهم يمشيو بحالهم، وما بغيتو تعاونوهم، ما بغيتو تخليهم يمشيو بحالهم. علاش؟ صافي طلقوهم يمشيو بحالهم. حنا ذاك النهار شفنا بانهم كراو البحر لاوروبا. ما عجبناش الحال لان ما تشاوروش معنا، لان البحر ديال المغاربه كله ماشي ديالهم هما. قلنا ماشي مشكل، غادي داك الفلوس غادي يوظفوها باش يزيدوا يديروا لنا شي مشاريع ديالنا. ما شفنا منها حتى شي مشاريع ولا هذا، ولكن هما عطاو واحد، زادوا كراو لهم البحر وعطاوهم واحد الاوبسيون ديال الزياده. وهي الاوبسيون ديال الزياده هما صيفطوا لهم، جراو على الشباب ديالنا باش يمشيو يعلفوا لهم داك الحوت ديالهم، باش داك الحوت ما شاء الله يزيد يكبر شويه، وهذا باش يتبرعوا الاوروبيين باللحم ديال ولاد الشعب. المهم ماشي مشكل. زدنا شفنا واحد التعليق ديال العمده ديال السيد فاس. انا اصلا قبل ما نمشي الجديده كنت من سكان مدينه فاس اللي كنعتز بها. شفت العمده قال لهم فاس بخير. انا فهمت انا هاد فاس بخير. داك المره من الساعه ديال الشتاء ولات فاس هي فينيزيا، ولا خصهم الناس الفلايك باش يتمشاو. ما قلنا حتى شي حاجه. حنا ما بغيتش نفهم انا واش هذا العمده هذا هل هو اعمى ولا اصم ولا ما ساكنش في فاس ولا ما كيعرفش حتى فاس فين جات. ولكن في الاخير تاكدت بان هذا السيد العمده راه ماشي اعمى البصر، راه اعمى البصيره. وهذا اخطر، هذا اخطر من اعمى البصر، لان اعمى البصر كيحس. اعمى البصر والبصيره وكل شيء ربي طامسها عليه. ولكن ان شاء الله الانتخابات هي جايه. وشفت كذلك واحد التعليق ديال رئيس الوزراء، قال لك سيدي واحد الرئيس الاول، الوزير الاول ديال فرنسا زارو في البيت ديالو، ما كنتش مشكل، مرحبا. قال له راه المغرب احسن من فرنسا. وكون كنا حنا مازالين كنتفرجوا في السندباد البحري ورسوم متحركه غادي نقولوا راه نتيقوه، لكن دابا راه ولاو لي ميديا كنشوفوا الحمد لله. اذا درنا واحد المقارنه صغيره بين المغرب وفرنسا. المغرب احسن من فرنسا في واحد الناحيه، بانهم كيجيو يرتاحوا عندنا، كيجيو كنهزوهم فوق راسنا، كيجيو كنوريوهم شويه ديال القرود، شويه ديال الحنوشه في مراكش، نوجدوا لهم شويه البسطيله، الحريره، كسكسو، ندوخوا عليهم ونصيفطوهم بحالهم. كيبان لهم المغرب راه هو الجنه. ولكن بالنسبه لاول حاجه التعليم، المغرب احسن من فرنسا في التعليم. ولا كان هكاك علاش كتصيفطوا ولادكم يقراو في فرنسا؟ خليهم يقراو تما في المغرب. التطبيب والمستشفيات في المغرب احسن من فرنسا. علاش كتمشيو نتوما تداواو في فرنسا سيدي ولا في اوروبا؟ داواو في المغرب. ياك المغرب احسن من فرنسا، علاش كنمشيو تداواو فيها؟ بالنسبه للمشتريات والتغذيه والاسعار، المغرب احسن من فرنسا. علاش كتمشيو نتوما ديروا الشوبينغ في فرنسا؟ علاش كنلقاوكم ديما في الشونزيليزي غاديين جايين كديروا الشوبينغ تمايا وتجيبوا المواد الاساسيه ديالكم من فرنسا؟ علاش؟ حنا ممكن نكونوا احسن من فرنسا في حاجه وحده، وهي اننا الشعب المغربي، كنتكلم عن الشعب المغربي، متشبث بالديانه الاسلاميه. هادشي باش نقدروا نفوز. اما نتوما هاد الحكومه الجديده هادي، حاشا لله وتكونوا مسلمين، حاشا لله انكم كنتوا مسلمين كنتوا كتخافوا الله. شحال نتوما كتسرقوا، شحال ما بغيتوش تشبعوا. هاد الملاير هادو اللي ديتو كلها فوقاش بغيتو تخسروها؟ واش نتوما غادي تخليو لولادكم واحد الثروات اللي ما كتعد، لا تعد ولا تحصى، وانتم غدا يوم القيامه غتمشيو تحاسبوا عليها؟ واش ما كتفكروش في هذا الشيء؟ واش ما كتفكروش راه واحد النهار غتمغط في واحد الشبر ديال الارض؟ صافي كليتو شربتو خطفتو درتو ما بغيتو، واسا شويه الشعب خلي غمضوا عينيهم، يسدوا لهم عينيهم، سدوا لهم فمهم واحد شويه حتى هما، عطيوهم واحد يتلاهاو عليكم. ولا خديتو داكشي صافي سيروا بحالكم، خليونا تمايا. ما بغيتوش خليو الناس يمشيو بحالهم، وانتم لا بغيتو تخليهم يمشيو بحالهم. ولا بغيتو السيده مسكينه عندها 22 سنه، شابه مغربيه من تطوان، بغات فقدات الامل في البلاد ديالها، بغات تحرق،
جاو هاد لامارين ديال المغرب يتيروا فيها قتلوها. علاش؟ بانت لهم غير هذيك اللي حارقه، ما بان لهمش داك الباطيرات اللي كيقلبوا يمشيو ويجيو بالحشيش ديال المغرب يجيو لاوروبا. هذوك الباطيرات كاع ما كيبانوا لهم. في كوفي شوب موجود مكتوب حشيش مغربي، حشيش مغربي. هو كتدخل كتقول الحشيش المغربي، يعني من المغرب، معترف به الدوله الهولنديه. منين هذاك؟ باش تصدروه. كاين شي تصدير ديالو قانوني؟ ما كاينش تصدير ديالو قانوني. اذا ما بان لهم كيبانوا لهمش هذوك، لان هذوك كيستافدوا منهم. اما السيده اللي مسكينه باغا غير تبعد منهم قتلوها. المهم هذا الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كان كيتركز بزاف على هذه المساله هذه. وشفت الشعب المغربي هز كله كفوفه الله وكيدعي وكيستغيث بالله. وحنا كنستغيثوا بالله وكنستغيثوا كذلك بجلاله الملك محمد السادس انه يشوف بعين الرحمه هذا الشعب ديالو، لان هذا الشعب ديالو راه هلكوه هذوك الحكومه، راه قتلوه هذوك الحكومه. راه حنا بغينا ديالنا نستجب الدعاء ديالنا، نستجب الدعاء للمغاربه، لان نستجب الدعاء كما الجنوب ديال الاقاليم الجنوبيه الفيضانات اللي دارت والمكناس وهذاك الشو داك الا ربي عاقبنا من عنده راه مشات ديك البلاد، ولا ناض داك الشباب ولات السباع عندنا في البلاد راه مشات ديك البلاد. لهذا حنا نستنجد بمحمد السادس ملك ديالنا، ونقولوا له بان راه الشعب المغربي راه امانه عندك ابا عن جد. لان في عهد المغفور له محمد الخامس كان الشعب داروا ثوره الملك والشعب، ولكن ديك الساعات كانوا داروها ضد الاستعمار. ودابا حنا غنديروا معاك يا جلاله الملك ولكن ضد اللي عندنا في البلاد. حنا مستعدين نكونوا مع الملك ديالنا ونعاونوه ويحيد علينا هادشي ونصاوبوا داك النظام ديالنا ونتحاوبوا داك الشيء. حنا ما بغينا لا فوضى في البلاد، لا حرب اهليه، ولا حاجه من هذه المسائل هذه. لان راه جدودنا من عبد الكريم الخطابي من هما كيحاربوا في ذاك البلاد مع السلاطين الاولين باش المغاربه ديال دابا يعيشوا في رفاهيه. ولكن ماشي المغاربه اللي عايشين دابا رفاهيه الا كانوا ما كنعرفوا عليهم التاريخ ديال اي واحد تما في مجلس النواب ولا في الوزراء، لا تاريخ ولا هما يحزنوا ولا كانوا كلهم من طبقه الشعب اللي تحت من المتوسطه. وراكم الصور وكتشوفوهم يعني كيفاش تولى عندهم هذا الغناء الفاحش هذا، اللي ولاو عايشين في هذه الرفاهيه الكبيره اللي لا مستوى لها. اذا حنا راه حنا امانه عندك يا جلاله الملك، وكما قلت لك ابا عن جد. هذه الامانه راك متورثه من جدك لغايه لاخر النبي عليه الصلاه والسلام. راه هذه سلسله المسلمين، راه كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. حنا معاك يا جلاله الملك، نديروا اليد في اليد وتضرب من بيد من حديد. هاد الناس هادو خصوصا لازم تكون عندنا المحاسبه. ما بغيناش الاعفاء، بغينا المحاسبه، ماشي الاعفاء من الخدمات، المحاسبه. اللي دا شي حاجه يجيبها، اللي خسرق شي حاجه يجيبها. فلوس المغرب خصهم يرجعوا، فلوس المغرب خصهم يرجعوا. حنا معاكم. الهجره ما خليتهمش يهاجروا، حنا بغينا ندخلوا ما خليتوناش ندخلوا. شفنا المهاجرين بزاف اللي كيدخل مساكن عاشوا في اوروبا والعقليه ديالهم تبدلات، ولاو كيثيقوا في الناس ويثيقوا ويولوا معقولين. كيدخلوا كينصبوا عليهم، كيديو لهم رزقهم. السيد كيشري ارض كتمشي له، يشري عقار كتشري له. وزادوا بواحد القانون في مجلس النواب انك الا ما سولتيش على العقار ديالك لمده 4 سنين هزك الماء مشالك. المهم حنا نأيدوا هاد المسائل هادو، وبغيناكم ان شاء الله تكونوا معنا ونكونوا معكم. وتحيه للشعب المغربي المناضل، وعاش الملك وعاش الشعب. هما بجوج، ما نبقاوش نقولوا حنا ما خصنا لا تفرقه ولا ما جمهوريه ولا ما جمهورياش. حنا بغينا تبقى عندنا الملكيه ديالنا، وبقى عندنا الشعب ديالنا المغربي هو يعيش في رفاهيه. والشعب راه ما باغي والو، باغي غير واحد العيش كريم وكرامه. هادشي اللي بغى الشعب المغربي. الا بامكانكم توفروه، وبامكانكم توفروه لو كان تشوفوا به بعين الرحمه. وشكرا لكم. واللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه معنا، لان جيم ولا كومنت راه كنقراهم غير انا. هذا الفيديو هذا بغيت يوصل اللي كان يوصل لجلاله الملك، نفضل انه يوصل له. وشكرا لكم ومع السلامه.